راجت منذ أمس بعض الفيديوهات والصور خاصة على مستوى مواقع التواصل الاجتماعي قبل انطلاق منافسات كأس العالم قطر 2022 لبعض المشجعين الذين يحملون جنسيات الجزائر، وهم يتشاجرون مع مغاربة بسبب رفع هؤلاء علم البلاد مع ترديد أغاني حول صحراء المغرب. وقالت بعض مصادر الإعلام إن بعض المحسوبين على الجزائر سيقومون ببعض أعمال الشغب في المدرجات تحت علم المغرب، والغاية هي محاولة تشويه صورة البلاد في الخارج. وكشف سفير المغرب بدولة قطر أن نهائيات كأس العالم لكرة القدم التي ستنطلق يوم غد الأحد ستشهد حضورا قياسيا للجمهور المغربي. وقال في تصريحات لقناة بي إن سبورت التابعة لدولة قطر إن الجمهور المغربي حاضر بقوة في المونديال، ويعتبر ضمن أكثر الجماهير اقتناء للتذاكر وحجزا للفنادق بقطر. وأوضح سفير المغرب بقطر أن السفارة عبأت منذ مدة تحت إشراف وزارة التعاون الإفريقي والمغاربة المقيمين بالخارج كل إمكانياتها لمواكبة جماهير المغرب التي ستحضر هذا الحدث الرياضي العالمي. وأكد سفير المغرب بدولة قطر أن المغرب يتواجد ضمن 10 دول الأولى على مستوى اقتناء تذاكر مباريات كأس العالم قطر 2022، وكذا على مستوى حجوزات الفنادق. وقال: حسب آخر المعطيات، المغرب يوجد في قائمة الدول ال10 الأوائل من حيث اقتناء التذاكر وحجوزات الفنادق، وهذا يدل على أن جماهير المغرب ستكون حاضرة وستعطي صورة جميلة بالملاعب إن شاء الله. وأفاد أن جماهير المغرب العاشقة لكرة القدم ستصنع الحدث بطريقة تشجيعها عن طريق الأهازيج التي ترددها والتي ستضفي بهاء على ملاعب قطر، مبرزا أن هذا الحضور الجماهيري نابع من شغف الشعب المغربي بكرة القدم وبعشقه لفريقه الوطني. في إطار الاستعدادات الأخيرة التي تسبق انطلاق منافسات كأس العالم قطر 2022، عقدت خلية الأمن المكلفة بتأمين هذا الحدث الرياضي العالمي أولى اجتماعاتها، وذلك بمركز قيادة عمليات كأس العالم بعاصمة قطر. شارك في هذا اللقاء ممثل وفود الأمن التي تمت دعوتها من قبل البلد المستضيف من أجل المشاركة في قيادة وتنسيق عمليات الأمن، وهي الولايات المتحدة وفرنسا ومصر والسودان وتونس والمكسيك والكويت، ثم المغرب الممثل بوفد مهم يضم مجموعة من خيرة كفاءات الأمن في مجال تأمين تظاهرات الرياضة الكبرى.